العصير الأخضر يعطي جمال ونضارة للبشرة والشعر، ويساعدنا في التخلص من السموم واحتباس السوائل في الجسم، وبنفس الوقت يمد الجسم بالفيتامينات والمعادن المهمة لتقوية المناعة. الطريقة وايد سهلة، بعد ما نغسل المكونات عدل ناخذ حزمة من البقدونس ونضيف حبة من الزنجبيل الهندي وهو أفضل من الزنجبيل الصيني، نعصر حبة من الليمون، آخر شيء نضيف الماء ونخلطهم في الخلاط ونشربه 3 مرات في الأسبوع، فيعطينا جمال ونضارة للبشرة ويساعدنا في التخلص من احتباس السوائل والسموم المتراكمة في الجسم. سلامتكم.